شركتنا Best Harvest الحصاد الأفضل، منتجاتنا هي توابل بشكل عام، بهارات بشكل عام، خلطات، زعتر الفلسطيني، القهوة الفلسطينية. نحن تأسست شركتنا بتركيا عام 2019، وهلا الحمد لله فتحنا فرع بسوريا، ومشاركين اليوم بالمعرض دمشق الدولي، بالإضافة لشاركنا بعدة معارض دولية، والحمد لله نحن واصلين ل 15 دولة، منهم أمريكا وكندا ودول أوروبية وعربية، ويعني بنتمنى انه نصل ان شاء الله للعالم كله، والحمد لله صار اقبال على منتجاتنا بشكل جيد جدا يعني، وان شاء الله يعني خير لقدام. فتحنا فرع بسوريا والحمد لله صارت منتجاتنا متواجدة باغلب المولات السورية وقريبا بالسوق المحلي.